السلام عليكم. كتكميله للدرس ديال التكامل او الانتيغراسيون. غادي نبداو اول حصه ديال التمارين. غادي نشوفوا جوج ديال التمارين. هنا كتبتهم اون فرونسي بالنسبه للناس ديال بيوت، وهنا بالعربيه بالنسبه للبروغرام ماروكان. نخليكم واحد شويه ديال الوقت باش تاخذوا سكرين او لا ديروا بوز لا فيديو باش تشوفوا لي لونسي ونشرعوا ان شاء الله في التصحيح. على بركه الله نبداو بالتمرين الاول. حيد لابارتي ديال الفرونسي، خليت لي لونسي قدامي باش نشوف. اول حاجه قال لك حدد الاعداد الحقيقيه او بي بحيث هاد المتساويه تكون عندنا صحيحه. دونك خصنا نبينوا ا و بي اللي كيحققوا لنا هاد المعادله، يعني غادي نطلقوا من هاد الجهه ونردوها على الشكل هذا. نبداو اون او لدينا ا سور تي بلس بي على 1 بلس تي est égal. دونك مقام موحد هو هذا في هذا اللي هو تي فوا 1 بلس تي. دونك ا نضربوها في 1 بلس تي داكور بلس بي فوا تي. فوالا دونك est égal. نحاولوا نحطوا كاع اللي مضروب في تي لهاد الجهه والثابته هنا. دونك نحاولوا نمشيو ا بلس ا تي بلس بي فوا تي، وبيان سور على المقام ديالنا اللي هو تي فوا 1 بلس تي. فوالا كنشوفوا شكون اللي مضروب في تي كنعملوا بها تي. اللي مضروب فيه هو ا بلس بي. دونك نحطوا ا بلس بي، وشنو اللي باقي لنا؟ باقي لنا الأ. فوالا سور تي عامل لواحد بلس تي. دونك غنرجعو للسؤال كيقول لك ديتيرميني لي غيال ا و بي بحيث عندنا هاد المتساويه. دونك باش تكون عندنا هاد المتساويه، شكون هي المتساويه؟ عندنا تي فوا 1 بلس تي. دونك المقام كيساوي المقام، بقى غير البسط، عندنا غير واحد. دونك واحد هو شكون؟ ثابته. وشنو اللي مضروب في تي؟ ما عندنا والو، دونك هي صفر فوا تي. داكور. دابا اش غادي نديرو؟ باغ ايدونتيفيكاسيون. باغ ايدونتيفيكاسيون اش غادي نقولو؟ إلا عندنا جوج ديال الحدوديات متساويين اش كنديرو؟ المعاملات كيتساويو. دونك شكون هو المعامل اللي مضروب في تي؟ هاد الجهه هو ا بلس بي اي تيغال. شكون هو المعامل اللي مضروب في تي؟ هو صفر. صفر علاش؟ حيت عندنا غير واحد. دابا الثابته، شكون هي الثابته؟ هي ا كتساوي الثابته اللي بقات هنا هي واحد. داكور. دونك نقولو هذا كيساوي هذا، وداكشي اللي مضروب في تي كيساوي داكشي اللي مضروب في تي هنا. سي بون. دونك نكملو النظمه. دونك بان لينا ا هو واحد، نطروه بي غنجبدو من هنا ا بلس بي تيغال زيرو. دونك بي اي تيغال شكون؟ موان ا، و ا عارفين هو واحد دونك هو موان زان. سي بون. دونك هنا بينا بلي ا هو 1 و بي هو موان زان. دونك قبل ما نستنتجو القيمه ديال التكامل اللي عندنا تمايا، نعطيو واحد نوطر اكزامبل باش نفهمو كيفاش جبنا ا و بي. باغ اكزامبل شي تمرين واحد اخر وصلنا لهاد القيمه، جوج ا ناقص 3 كلشي فوا تي زائد 7 بي ناقص 4 كتساوي لنا هي دو تي بلس 1. عندنا التساوي ديال اش؟ التساوي ديال جوج حدوديات. باش نلقاو لي ا و لي بي كنشوفو داكشي اللي مضروب في تي شكون هو جوج ا ناقص 3 كنساويوه مع داكشي اللي مضروب في تي في الجهه الاخرى هي جوج. دونك كنقولو 2 ا موان 3 ايكال 2، وكنشوفو الثابته اللي مضروبه حتى تي هي 7 بي ناقص 4 كتساوي الثابته ديال هي اللي مضروبه حتى شي تي هي واحد. فوالا كنحصلو ديك الساعه على الخدمه هي جوج معادلات، جوج ديال المجاهيل اللي هو ا و بي، نقدروا نجبدوهم ديك الساعات. دونك دابا نرجعوا نشوفوا الاستنتاج ديال التكامل. دونك التكامل اللي عندنا هو من جوج حتى لخمسه ديال اش؟ ديال 1 سور تي عامل لي واحد زائد تي دي تي. فوالا اي تيغال التكامل ديال اش من جوج حتى لخمسه. شحال لقينا؟ 1 سور تي عامل لي واحد زائد تي هي هادي ا سور تي بلس بي سور 1 بلس تي. غنعوضو ديك الساعات او بي بداكشي اللي لقينا هنا. دونك ا هي واحد، دونك تتولي 1 سور تي زائد بي هي موان 1
على 1 بلس تي. وبيان سور هادشي كامل فوا دي تي. بيان سور نديرو الاقواس، حيت ما درناش الاقواس ديال تي غنكون مضروبه غير في موان 1 سور 1 بلس تي، ماشي في هادي حتى هي. دونك نكملو. دونك ايتيكال الانتيغرال من 2 ل 5 ديال 1 سور تي بلس موان هي ناقص 1 على 1 بلس تي دي تي. فوالا. وفي الطرز ديال التكامل اش كنديرو؟ كنحاولو نلقاو الداله الاصليه او لا بريميتيف ديال هادشي اللي الوسط. هادشي اللي الوسط كنعرفوه. دونك كنديرو اونتر كروشي اولا بين معقوفتين 1 على تي التكامل ديالها هي الين دو تي. الين ديال القيمه المطلقه ديال تي. سي بون. وواحد على 1 بلس تي نديرها هنايا بالزربه. 1 بلس 1 بلس تي راه هي شكون؟ هي 1 بلس تي بريم. عوضت 1 هي 1 بلس تي بريم سور 1 بلس تي، غير باش تعطينا شنو؟ باش تعطينا هذيك او بريم سور او لي البريميتيف ديالها هي الان ديال فالور ابسولو دو او. دونك البريميتيف ديال هذه هي ناقص نحطوه هي الان ديال 1 زائد تي. وبيان سور ما بين 2 و 5. هنا كنديرو القيمه المطلقه حيت كنعرفو الالان نعرفها من 0 بلس لانفيني 0 اكسكلو. هنا القيمه المطلقه تقدر تحيد. علاش؟ باسكو خدامين من 2 حتى ل 5. دونك ما كاين حتى شي مشكل. يكفي دابا نعوضو. دونك التعويض شيعطينا نبداو ب5 هي الاولى تولي الان ديال 5 ناقص الان ديال 1 بلس 5 هي 6 ناقص نحلو القوس. ديما تنقولو ديما نحلو القوس. دابا نحسبو ديال 2. هنا الان de 2 moins ln de 1 plus 2 هي 3. سي بون. دونك كتولي هي دونك نكتبوها هنايا عافاكم مابقاش لنا البلاصه. دونك ايتيكال ln ديال 5 ناقص ln ديال 6 ناقص ln ديال 2 ناقص ln 3 هي بلس ln دو 3. وكنأثرو النتيجه اللي بغاو. دونك هذا هو الانتيغرال هو ln de 5 moins ln de 6 moins ln de 2 plus ln de 3. دونك ملي كنوصلوا لهذه النتيجه نقدروا نخليوها بحال هكا اولا نطبقوا العمليات او لي زوبيراسيون اللي شفنا في الدرس ديال اللوغاريتم. دونك غتولي ln de a moins ln de b هي ln de a sur b. غتولي هذه هي ln de 5 على 6. وهذه عاوتاني غنخرج واحد لو موان تولي ln de 2 moins ln de 3 ln de 2 sur 3. مي سينون انا خليتوها بحال هكا صحيح. حنا اللي كيهمنا دابا هو كيفاش لقينا الانتيغرال. واللي كيهمنا بزاف هو هاد كيفاش كنجبدو ا و بي. راه جبت لكم هاد التمرين وهاد التمرين تيب باك راه كيتحط هادشي في الباك. ديما كيعطيكم جبد لي ا و بي باش من بعد تستنتجوا هاد الانتيغرال. سي بون. راه الثاني شويه كيشبه ليه سوف كيف كاين واحد الكاري هنا. دونك نحاولوا نشوفوا التمرين الثاني دابا. نبداو دابا التمرين الثاني. دونك ديتيرميني لي دو ريال ا و بي تال كو هاد المتساوي. دونك بحال التمرين الاول غنبداو من هاد الطرف هذا ياك، وغنجيو وغادي نديرو تفحيص المقامات ونحاولوا نردوه سو سيت فورم. وديك الساعه نديرو ليدونتيفيكاسيون. داكشي اللي مضروب في تي كيساوي داكشي اللي مضروب في تي في الطرف الاخر، والثابته ديال هذا الطرف كتساوي الثابته ديال الطرف الاخر. شوفوا معايا. دونك غنبداو بيان سور من هاد الجهه هادي. كنجيو كنقولو اون دونك ا سور 2 تي موان 3 ياك بلس بي سور 2 تي موان 3 هاد المره او كاري. Donc est égal. Donc متفقين معايا بلي المقام الموحد هو 2 تي موان 3 au carré. Donc 2 تي موان 3 le tout au carré. Donc هنا عندنا غير 2 تي موان 3. دونك خصنا نضربوها في 2 تي موان 3 الفوق والتحت. دونك ا غادي تولي مضروبه في 2 تي موان 3. دونك بلوس هنا المقام الموحد هو اللي عندنا هنا. دونك ما يطرا حتى شي تغيير على بي يبقى بي. دونك نكملو التبسيط. دونك عندنا نفس المقام الموحد اللي هو 2 تي moins 3 au carré. Donc, 2 fois A T moins 3A plus B. Voilà. هنا غنحبسو. علاش؟ حيت ديجا لقينا المعامل اللي مضروب في تي وبقى لنا داكشي اللي ما مضروبش في تي هو الثابته. دونك وباش هادي تساوي هادي شوفوا معايا مزيان خصها تساوي شكون؟ تي موان 2 سور 2 تي موان 3 لو تو كاري. لاحظتوا معايا عندهم نفس المقام باش يتساووا خص يكونوا نفس البسط. طيب بيان. دونك اشنو قلنا باش نديرو ليدونتيفيكاسيون نكتبوه بعدا باغ ايدونتيفيكاسيون.
باغ ايدونتيفيكاسيون ياك غادي نديرو ليدونتيفيكاسيون داكشي اللي مضروب شكون هو المعامل ديال تي هنايا ما كاين والو دونك راه هي واحد في تي دونك ايدونتيفيكاسيون شنو تقول لنا داكشي اللي مضروب في تي الفوق شكون هو 2 ا كيساوي داكشي اللي مضروب في الطرف الاخر تي هو واحد واش كيقول لنا عاوتاني الثابته شكون هي الثابته هي اللي ما مضروباش في تي فوالا هي شكون هي موان 3 بلس بي كتساوي الثابته ديال الطرف الثاني اللي هي شكون ناقص 2 فوالا كتولي عندنا نظمه ياك فيها معادلتين ومجهولين داكور عندنا ا و بي دونك هنا ا غتخرج في الدقه الاولى هنا دونك هاد النظمه تتكافئ 2 a est égal à 1 donc a est égal à شكون 1 sur 2 c'est bon و b شنو تولي هنا b شوفوا لاحظوا معايا مزيان b est égal à moins 2 plus 3 زائد moins 3 زائد تمشي ليها تولي plus 3 sur a est égal لاحظوا معايا دابا غنعوضوا شكون غنعوضوا a ب 1 sur 2 باش تولي لينا ناقص 2 زائد 3 1 sur 2 هي زائد 3 sur 2 هي moins 1 sur 2 دونك بتوحيد المقامات وداكشي غادي تلقاو هي ناقص 3 على 2 راه عوضنا ا باش عوضنا ب 1 دومي دونك اشنو لقينا بلي ا كتساوي 1 على 2 وبلي بي كتساوي moins 1 دومي من بعد ما لقينا ا كتساوي 1 على 2 و بي كتساوي ناقص 1 على 2 ديك الساعه نقدروا نستنتجوا القيمه ديال هذا التكامل ولا لا فالور ديال سي انتيغرال ما بين 3 و 4 ديال اش ديال تي موان 2 سور 3 تي موان 2 لو تو او كاري دي تي فوالا هذا شنو قلنا عليه تي موان 2 سور 3 تي موان 2 او كاري هي هاد هي ا سور 2 تي موان 3 بلس بي سور 2 تي موان 3 او كاري دونك غادي نعوضو بيان سور نعوضو ا و بي بداكشي اللي لقينا شكون هي ا هي 1 على 2 داكور على شحال دو تي موان 3 سير ما نساوش الانتيغرال من 3 ل 4 بلس بي هو موان 1 سور 2 على دو تي موان 3 لو تو او كاري بيان سور هادشي كامل ما نساوش فوا دي تي فوالا نبسطو هو الانتيغرال من 3 حتى ل 4 1 سور 2 غادي تهبط بجوج لتحت تولي 1 sur 2 de t moins 3 plus moins تهبط plus moins 1 sur 2 de t moins 3 au carré bien sûr fois dt كلشي fois dt دابا يكفي اننا ملي وصلنا لهاد المرحله يكفي نلقاو لا بريميتيف ديال هادي ولا بريميتيف ديال هادي حنا دونك باش نلقاو لا بريميتيف ديال هادي نحبسو دونك هنا نقدروا نفرقوا شوفوا معايا هنا الانتيغرال ديال واحد داله هو الانتيغرال ديال داله اخرى نقدروا نفرقوهم دونك هي الانتيغرال ديال من 3 ل 4 ديال اش ديال 1 سور 2 دو تي موان 3 دي تي موان يخرج الانتيغرال من 3 ل 4 ديال اش 1 سور 2 2 تي موان 3 au carré dt دونك نحاولوا نحيدوا هاد الجهه هادي باش نكملوا دونك دابا غادي نطبقوا واحد الخاصيه ديال الانتيغرال ديال الفا اف دو تي دي تي من ا ل بي بيان سور كنخرجوا ديك الفا ياك غتخرج الفا فوا الانتيغرال دو ا بي اف دو تي دي تي لاحظوا معايا نطبقوها في هذه وفي هذه دونك اي تيغال دونك هذا تفكير حنا نكملوا ليغاليتي ديال هاد الشيء اللي وصلنا ليه دونك شوفوا معايا ان دومي غتخرج دونك تولي ان دومي فوا الانتيغرال مناش من 3 ل 4 ديال اش 1 سور 2 تي موان 3 دي تي حتى هنا واحد ان دومي غتخرج مع هاد لو سين موان تولي موان ان دومي الانتيغرال من 3 ل 4 ديال اش ديال 1 سور هاد المره 2 تي موان 3 او كاري دي تي لاحظتوا دابا ولات ساهله يكفي ان نلقاو لي بريميتيف ديال هادو للوسط
باش نطبقوا الانتيغرال، التعريف ديال الانتيغرال ديال الدرس. دونك نجبدوا اشنو هي لا بريميتيف ديال هادي. شوفوا معايا هنايا، نحطوهم هنايا، هذا الواسع سي بون. غنجيو هنا، شوفوا معايا هنا 1 سور 2 تي موان 3. لمن كتشبه اليو بريم سور او. لاحظوا هذه بريم نحطوها الفوق، شوفوا معايا الا حطينا 2 تي موان 3 بريم، واش متفقين معايا الا درنا البريم ديال 2 تي موان 3 هي 2، صوف كو هنا عندنا واحد، يعني بحال ضربنا الفوق في جوج. الا ضربنا الفوق في جوج باش تبقى هاد ليغاليتي صحيحه خصنا نقسمو حتى على جوج، بحال ما درنا والو، نضربو في هاد 2 تي موان 3 اللي عندنا ديجا. سي بون. احنا بينا شنو يو بريم سور او. وشنو هي يو بريم سور او؟ هي بريميتيف ديالها ال ان دو او. ما نحرقوش المراحل، نجيو هنا. دونك انتيغرال 1 دومي لانتيغرال من 3 ل 4. دونك 2 تي موان 3 بريم راه هي جوج، دونك قلنا نقسمو على واحد جوج وبقات 2 تي موان 3 دي تي موان 1 دومي. داكور، لانتيغرال من 3 ل 4. دو ميم غنجيو هنا، اشنا هي هادي؟ شوفوا معايا، عندنا 1 سور 2 تي موان 3 هاد المره او كاري. او كاري. دونك هادي لمن كتشبه هادي؟ شوفوا معايا لمن كتشبه اليو بريم سور او. هنا عندنا الكاري لتحت، واش متفقين معايا غادي شكون كتشبه؟ يو بريم سور u à la puissance n اللي البريميتيف ديالها شفناها في الدرس هي موان 1 sur n موان 1 fois u à la puissance n موان 1. هذا هو باقي ما كملناش الحساب باش تكون كتبان على هذا الشكل. دونك خاصنا u بريم. شكون هي u؟ u هي 2 t موان 3. إلا درنا البريم بحال الفوق اش تعطينا؟ جوج. الوغ كو حنا عندنا واحد، يعني بحال ضربنا في جوج. ضربتي في جوج في البسط خصك تضرب حتى في المقام في جوج. دونك تتولي 2 تي موان 3 بريم. متفقين معايا ملي ولات كتبان دابا يو بريم سور او على بيسونس 2 اولا يو بريم سور او على بيسونس ان باش نطبقوا هاد العلاقه. دونك يكفي ان نعوض هاد الشيء. هاد الشيء اللي لقينا هنا هي 2 تي موان 3 بريم. هبطنا داك الجوج اللي بحال ضربنا جوج الفوق باش 2 تي موان 3 او كاري دي تي. حاولت نعطي ديتاي بزاف باش كيفاش كتخرج لا بريميتيف، اما الا بانت لكم تقدروا تنقزوا هاد المرحله هادي، هاد المرحله بالضبط تقدروا تنقزوها. سي بون. شوفوا معايا هنا او بريم على او، غنشوفوا ركزوا معايا غير على هادي. شوف هاد 1 سور 2 طارت ياك، طارت غنخرجوها. ملي غتخرج غتولي بحال جوج في هاد الجوج، غتولي واحد على جوج في جوج هي 4. بقات اش؟ بقات لنا غير الانتيغرال ديال هادي، والانتيغرال ديال يو بريم سور او هي كنحطوها بين معقوبتين الان ديال او اللي هي 2 تي موان 3. كنحطوها بين قيمه مطلقه حيت الان ديما موجب، ماشي الان اللي داخل الان هو اللي ستريكتومون بوزيتيف، وبيان سور ما بين المحدات اللي عندنا في التمرين هو 3 و 4. دو ميم هاد الكويفيسيون هو 1 سور 2 يخرج تولي ناقص 1 جوج في جوج هي 4. بقات الانتيغرال ديال هادي. شوفوا معايا مزيان الانتيغرال ديال هادي، حيت الجوج خرجناه، هو ضربها. غادي تبقوا حرفيا هادي يو بريم سور او على بيسونس ان افيك ان في الحاله ديالنا هو جوج. دونك غادي نديرو المعقوبه ونطبقوها هي موان 1 سور ان موان 1. شكون هو ان موان 1؟ هو جوج. ان هو جوج افيك موان 1 نحطوها هنا نديرو الديتاي فوا او هي 2 تي موان 3 à la puissance n-1, 2 moins 1 هي 1. C'est bon? Ou bien sûr, le بالمحدات أولا لي بون 3 4. دونك نكملو الحساب ديال هادي. فوالا نجيو هنا est égal 1 sur 4 ونحلو الأقواس. دونك غنجيو هنا نعوضو التي ب 4 هو الأول، عشان تولي لنا ln ديال 2 فوا 4 هي 8 ناقص 3 هي 5 ناقص. دابا نعوض تي 3 ln ديال جوج في 3 6 6 ناقص 3 هي 3 موان ln دو 3. غير الحساب. داكور. غنمرر موان 1 سور 4 فاش. فوالا متفقين معايا؟ هادي نحيدوها. علاش؟ هاد 2
ناقص واحد هي واحد، وواحد في هادشي هو هادشي بالضبط. سي بون؟ دونك اش غادي تولي لينا؟ وهادي على بيسونس 1 هي نفسها. دونك نعوضو بربعة اش تولي ناقص واحد على جوج فوا نديرو الأولى باش تبان فوا ربعة ناقص تلاتة على بيسونس 1 ناقص ديال اش؟ ديال لا فورمول، حيت عندنا اف دو بي موان اف دو ا موان ديجا عندنا هنا وموان ديال لا فورمول غتولي بلوس، غتولي بلوس 1. هاد المرة دي باش نعوضوها ماشي بربعة مي بتلاتة ناقص تلاتة ونسدو. دونك باش نوضح لكم اون فوا وصلنا لهنا صافي الدرس ديال التكامل كيسالي كيولي غير الحساب. علاش؟ حيت ديجا بين لنا في الدرس بلي ملي كنوصلو كرون اف دو اكس ما بين ا و بي ساهله كنعوضو هو كرون اف دو بي موان اف دو ا. سي بون، حيت اون فوا وصلنا لهاد المرحله كيولي غير الحساب. دابا حنا في المرحله ديال الحساب يعني سالينا التكامل. دونك نكملو حساب ايتيغال 1 sur 4 و ln de 5 moins ln de 3. كيف قلت لكم في التمرين الاول هادي راه تقدر تولي ln de 5 على 5. علاش؟ حيت ln de a moins ln de b هو ln de a sur b. حنا غنخليوها خليها اللي بغا يحسبها ماشي مشكل تبسيط. فوالا تتولي هنا ناقص واحد كنبداو ديما بالضرب بيان سور. 8 ناقص 3 هي 5. دونك ناقص واحد على 5 زائد جوج في 3 كنبداو بالضرب. 6 ناقص 3 هي 3. دونك زائد واحد على 3. دونك غنجيو هنا 1 sur 4 نطبقو هذيك العملية اللي قلت لكم هي ln ديال 5 على 3. داكور؟ ناقص واحد على 4 فوا. دونك غادي نحسبوها بيان سور. شكون هو هذا؟ والمقام الموحد هو 15. باش غنضربو هنايا في 3 اش تولي ناقص 3 ياك بلوس 5. فوالا دونك ايتيغال 1 كار ln ديال 5 على 3 ناقص 1 على 4 فاش؟ ناقص 3 زائد 5 هي جوج على 15 و 2 sur 15. فوالا ايتيغال 1 كار اولا هذا هو السطر الاخراني نكتبوه بلون مغاير باش يبان. دونك هو 1 كار فوالا ln ديال 5 على 3 ناقص هاد الجوج غتمشي مع واحد جوج في 4 هنا. داكور؟ اش غتبقى؟ جوج مشات بقات جوج في 15 مبقى والو الفوق بقى غير واحد. دونك ناقص واحد على جوج في 15 هي 30. هذا هو الخارج اللي خرج لنا فاش ديال الانتيغرال اللي حسبناه من الاول. هاد جوج تمارين اللي شفنا اليوم راه سي ان تيب باك، يعني بزاف ديال لي باك تحطوا بحال هكا. ديما كيقول لك حدد الاعداد الحقيقيه او بي تيل كو بحال اللي شفنا قبيله، ومن بعد كيقول لك استنتج الانتيغرال. دونك كنتمنى ان هاد التمارين يكونوا فادوكم. في انتظار فيديوهات جايين ان شاء الله غادي يكونوا في ديزانتيغرال. الا ما شفناهم في التمارين صعاب غادي نشوفوهم بيان سور في دي باك ديجا بروبوزي، وان شاء الله من تما لتما. نتمنى لكم حظ موفق كيف ديما. السلام عليكم.